يابا على كيفكم، رايح المسبح الولد. بويا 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 سوادي. انا على ابو سوادي. سوادي. لا ابو حجارة، لا ابو المديرية. بويا قام يسب الجملة. بويا تعال هيك. بويا شهرتنا من الوادم، شنو ما شايف؟ ما شايف. شو شايف لك؟ بس امي. عيب شوية استحي، اخجل من الوادم، من فرحان شو تقول لها؟ اي يما فدوه اروح لك، فدوه هذا العقل والثقل شنو يخر من ذاناتك وخشمك. ما احكي بس اقول. خل اعدل روحي. ام داني. ام دا سوادي. وصلت. ام دا التوقيع مال المدير عام. وحشي. نعم. وحشي. نعم. يردوك بالبتاوين. مو هيك. ها شلون؟ عيب ولك. تعلم شلون تحكي. يلا. وجعت امها شني؟ هذا شفر ما جهال. شوي برخصتك. اي احكي وياها يلا. نوب كل ما تحتر يصعدنها. شاب تموز شت لبسه. وقعتك. شو من طلع صوفرت ولا ما حد صوفر لي. اي امهات الخبزة. شوف اهل التاكسيات. يمه ده غطيهن غطيهن، جاب التبليط على المرمر. صدق يغطيهن كان الكراعين صخله. صدق كان من قاش ما نرقيله. هناء. هناء جاره. شكو؟ اعطيني فرصة. دق الجرس. اعطوا فرصة للشباب. هناء، الخيل والبيداء تعرفني، الدرب مو شبعي نركب مطية. البت زقطك. المتنبي اجوا الديانة عليك بعد قلبي. مو هيك. شلون؟ هيك تعلم من الخبرة. يلا شوف الخبرة. السبتاج. روح. هناء. ابوك ابوك ما بيشي مات.